أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. نعم يا عم. الله الله الله. قال يا بني لا
تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل
الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. الله عليك الله يكرمك عليك يا سيد. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. الله أكبر يا حاج. الله الله الله. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. الله يا سيد. الله يا شيخ. الله أكبر. صلى على حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. الله الله الله. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب الله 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 الله. نعم يا عم نعم. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. الله
وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين الله يكرمك يا عم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون الله أكبر يا النبي. صلوا على حضرة النبي. روضة من رياض الجنة شفاء للصدور. الله يكرمك يا أستاذ. والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام الله أكبر. صلى على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله أكبر. يكرمك يا أستاذ. الله ولادك يا إمام. اللهم صل على النبي. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. جلت قدرتك يا رب المشاهد. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب
قالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. الله أكبر. حضرة النبي صلوا على حضرة النبي صلى عليه كسبان اللي يصلي على عدنان. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم. الله يكرمك يا أستاذ. الله يكرمك. الله أكبر. ويجي لك القبول يا رب. عليك يا حاج. إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. بالله العظيم. الله يا سيد. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد
من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. الله يفتح عليك يا حاج. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. الله يفتح عليك. الله أكبر. اللهم صل على النبي. الله أكبر. قواك الله يا أستاذ. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. الله يفتح عليك يا أخي. الله أكبر. عليك يا حاج. الله يكرمك يا أستاذ. قواك الله. صل على حضرة النبي. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن
وقلن حاش لله ما هذا بشرا. الله يا أستاذ، صل على حضرة النبي الله صلى الله عليه وسلم. وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. أيوة الله أكبر. صل على حضرة النبي. الله يكرمك يا أستاذ. الله يفتح عليك. الله يا شيخ. الله أكبر. كلامك يا حي السيد. نعم. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. اللهم صل على حضرة النبي. الله يا أستاذ. الله يكرمك. وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. الله يفتح عليك يا حاج. سلم يا رب سلم. الله. فاستجاب له ربه سبحانه وتعالى. قدرتك يا الله.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. جل جلالك يا الله. الله عليك يا سيد. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله إنا نراك من المحسنين. صل على حضرة النبي. الله الله يا أستاذ. الله يفتح عليك. القرآن مدد. الله يفتح عليك. ما شاء الله. الله يقويك. إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتاويله قبل أن يأتيكما. عليك يا سيد. الله يفتح عليك يا حاج. ذلكما مما علمني ربي. ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة
الله يفتح عليك. قواك الله يا أستاذ. اي والله. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الحمد لله عليك. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله يا أستاذ. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. لا إله إلا الله العظيم. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. الله على حضرة النبي. الله يا أستاذ. الله يكرم على حضرة النبي. ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم الله أكبر. الله يفتح عليك. الله يا شيخ. الله أكبر. سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. إن الحكم إلا لله. إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا
أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ اللهم صل على حضرة النبي. الله يكرمك ويقويك. صلى على حضرة النبي محمد. الله يفتح عليك صلى الله عليه وسلم. الله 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 الله. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان أيوة الله يكرمك. صل على حضرة النبي. قواك الله يا أستاذ. يفتح عليك يا حبيبي. الله ينور عليك يا عم. الفجر مشهود. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات صل على النبي. الله يفتح عليك يا الله. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. الله أكبر. الله يفتح عليك يا حاج. صلى على النبي يا حاج. حياك الله يا عم. يا أيها الملأ وافتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتاويل الأحلام بعالمين. الله أكبر. يفتح عليك يا حاج. الله يا أستاذ. وقال الذين نجا منهما وادكر بعد أمتنا أنبئكم بتاويله فأرسلون. الله يفتح عليك يا حاج. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. صدق الله العظيم.